السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نوجد لكم واحد لا طارطو سيترون كما كتشوفوا، كتجي خطيره بزاف واقتصاديه، ما فيهاش مكونات بزاف. كنتمنى تعجبكم. ننتقلوا دابا للمقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير ديال هاد لا طارط غادي نستعملوا 2 بيضات، فانيليا وحده وخماره، كاس ديال الزيت وكاس ديال سنيده. وبالنسبه للطحين غادي يكون حسب الخليط. هانتوما غادي تتبعوا معايا الطريقه ديال التحضير. البنات انا استعملت قصريه، هي اللي غادي نخدم بها. نتوما تقدروا تستعملوا اي حاجه اللي غادي ترتاحوا فيها. المهم درت هنا 2 بيضات، غادي ندير كاس ديال سنيده. انا غادي نخدم غير بيدي البنات. غادي نحركو مزيان بحال هكا. غادي نضيف ساشي ديال فاني، تقدروا ديروا القشور ديال الحامض. وغادي نزيد كاس ديال الزيت، ونبقاو تخلطوا مزيان حتى يتجانس المقادير مع بعضياتها. كما كتشاهدوا معايا دابا انا ضفت قشور ديال الحامض، صراحه كيزيد ينسم لا طاغط بزاف. وضفت خماره وحده. دابا غادي نزيدو الطحين، غنبقاو كل شويه نصبوا شويه ونحركوا حتى يولي عندنا واحد العجينه اللي رطبه، يعني ما تكونش قاصحه. غتبقاو تضيفوا الطحين بشويه بشويه. نتوما كما كتشاهدوا معايا، كما كتشوفوا معايا البنات، هي العجينه تجمعات ليا، راه كتجي رطبه بزاف. دابا غادي نديرها في اللاطه، خليكم معايا. انا دابا درت الطحين فوق البوطاجي باش ما يتلصقش ليا العجينه، وغادي ندلكها بالدلاك. حاولوا البنات انكم ما تخليوش العجينه غليظه بزاف، ديروها رقيقه باش. وغادي نحطها في هذا المول ديروا فيه الزيت والطحين باش ما يتلصقش ليكم. هانتوما كما كتلاحظوا معايا البنات، العجينه راه الا سرحتوها ما غادي تقطع لكم ما حتى شي حاجه، راه فريمون رطبه بزاف. انا دابا غادي نحطها فوق اللاطه. سمحوا لي حيت انا كنصور غير بيد وحده. هانتوما دابا غادي نقادها مزيان. وهاد العجينه البنات هانتوما تشوفيني شنو غادي ندير بها في الاخر، خليكم معايا. كما كتشوفوا البنات دابا انا درت العجينه فوق اللاطه، قديتها في الجناب. العجينه اللي شطت ليا انا درتها خويطات باش نزين فيها. دابا غادي نحاول ندير الفرشيطه باش بحال هكا. وغادي ننتقلوا دابا للمرحله ديال لا كريم باتيسير. غادي نصايب لا كريم باتيسير باش نكبو فوق اللاطه، يعني فوق لا طاغط. وغادي نزين به هاد الخويطات هذا، راه غادي نتوما تشوفوا النتيجه النهائيه ديالها. خليكم معايا. بالنسبه للطريقه ديال لا كريم باتيسير تنديروا نص طرة الحليب، و4 المعالق ديال البودره ديال لا كريم باتيسير، وفانيليا للتنسيم، و3 المعالق ديال السكر. غادي نضيفو دابا هي 4 المعالق ديال البودره ديال لا كريم باتيسير، 3 معالق ديال السكر، وفانيليا اللي غادي نسمو بها. دابا غادي نحط الكاسرونه فوق البوطه على نار متوسطه، غادي نبقى كل شويه نحرك
حتى يوجد ليا لا كريم باتيسير. غادي يولي عاقد لكم. ما تحبسوش البنات من التحرك، تبقاو كل شويه تحركوا باش يوجد لكم لا كريم باتيسير. البنات الا بغيتو تستعملوا يعني هاد لا كريم باتيسير بلوغو ديال الشكلاط، ديروا غير 3 المعالق ديال البودره ديال الكاكاو المر، حتى هو كيجي زوين صراحه. يعني اللي كيبغي الشكلاط، اللي حنا كاملين البنات كنبغيو الشكلاط، مي حتى هذيك الطريقه مزيانه حتى هي كتجي زوينه. خليكم معايا ملي غادي يوجد لا كريم باتيسير غادي نوريكم. ها هي لا كريم باتيسير ديالنا وجدات، شتي كي كتجي عاقده. ملي تشوفوا بحال هكا عرفوها راه وجدات. دابا غادي نطفي عليها باش نحطها فوق المول. انا كبيت دابا لا كريم باتيسير فوق المول، هانتوما كتشوفوا راه باقي سخون. دابا غادي نزينو بهاد الخويطات هادو. خليكم معايا باش تشوفوا النتيجه النهائيه. كما كتشاهدوا معايا البنات، انا درت هادوك الخويطات فوق المول. يعني حاولت نديكوري بحال هكا. شوفوا نتوما الا يعني داك العجينه اللي شاطت لكم حاولوا ديكوري بها كما قلت لكم. ديروها في الحكاكه، راه كتولي دايره بحال الفيرميسال من الفوق. الا حكيتوها من الفوق كتجي فريمون زوينه. كيبقى لكم يعني كل واحد على حسب الذوق ديالو. المهم البنات باش بالنسبه الفران خصني نسخنو غير شويه. انا عندي ديال الغاز ديجا قلتها لكم قبل. كنسخن الفوق لتحت غير شويه. كندخل المول كنحطو الفوق، كنخلي العافيه شاعله لتحت وكنطفي على الفوق. ملي كطيب ليا المول باش كنعرفوا طاب ليا من الجناب، كتشوفوا الجناب محمر. الا شفتوا الجناب محمر يعني راه طابت لكم اللاطه. عطفيو على لتحت وغادي تشعلوا على الفوق باش يتحمر الفوقاني. اين فوا تشوفوه تحمر صافي خرجوه. انا غنخليكم معايا باش تشوفوا النتيجه النهائيه من نخرجها من الفران. انا دابا يلا طاغطو سيترون يلا خرجتها من الفران. نتوما كما كتشوفوا دابا نخليها حتى تبرد شويه باش نحيدها من المول ونحاول نزينها. خليكم معايا باش تشوفوا النتيجه النهائيه ديال لا طاغط. كما كتشاهدوا معايا انا قطعت لا طاغط باش تشوفوها كيفاش جات من الداخل. خليكم معايا باش تشوفوا التزيين النهائي ديالها. ها هي لا طاغط ديالنا وجدات. انا زينتها غير بسكر كلاصي ودرت هاد الحامض من الجناب بحال الشكل ديال الورده. حاولوا تزينوها اي حاجه بغيتو، صوص كراميل او صوص شوكولا، يعني كيبقى الذوق ديالكم الاختيار ديالكم. كنتمنى تعجبكم لا طاغط وتحاولوا تجربوها. وما تنساوش ديروا لايك وتسجلوا معايا في القناه بيان سور بالضغط على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. كنتمنى هاد لا طاغط تعجبكم وبالصحه والراحه. شكرا.